السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنقول أغنى 10 مصارعين في العالم. بس قبل ما نبدأ في الفيديو عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، وخلونا نبدأ. هنخش على طول في القايمة. رقم 10 معانا هو ذا أندرتيكر. أندرتيكر طبعا واحد من أكتر المصارعين شهرة واستمرارية. بدأ في منتصف الثمانينات، وانضم ل WWE في 1990. لعب بأسماء كتير تحت مسميات كتير زي منهم مثلا ذا بانشر، ذا ماستر اوف بين. وبدأ يستخدم ذا اندرتيكر من سنة 1990. اسمه الحقيقي هو مارك ويليام كالوي. هو أحد أشهر المصارعين في العالم. بتبلغ ثروته حوالي 17 مليون دولار، علشان كده بيحتل المرتبة رقم 10. ونروح بعد كده لرقم 9. رقم 9 معانا هو كريس جيريكو. كريس جيريكو هو مصارع كندي أمريكي. بدأ المصارعة مع دبليو سي دبليو في التسعينات. انضم كريس جيريكو ل دبليو دبليو اف سنة 1999، وبرز واتشهر جدا في الدبليو دبليو اف، وخصوصا ان هو فاز بالورلد هيفي ويت تشامبيونشيب او بطل العالم الوزن الثقيل. خدها 3 مرات. طبعا بالاضافه ان هو ظهر في افلام كتير، وبيغني مع فرقه موسيقيه، فرقه الهيفي ميتال فوزي. فعنده كذا طريقه ان هو يكسب بيها فلوس. وبالتالي ثروه كريس جيريكو بتبلغ حوالي 18 مليون دولار. ونروح بعد كده لرقم 8. رقم 8 هي ستيسي كيبلر. حصلت المصارعة السابقة ستيسي كيبلر وعارضة الأزياء والممثلة على ثروتها الكبيرة، بالأخص من زواجها من المدير التنفيذي للتكنولوجيا جاريد بوبري. طبعا كانت هي عاملة أكيد مباريات كتير في المصارعة وأفلام، وعملت هي طبعا عارضة أزياء كمان. فأكيد مع زواجها ده كانت بتجمع فلوس أكتر من المتوقع. وبرضه كانت الجيرل فريند السابقة لجورج كلوني أو الإكس بتاع جورج كلوني، لكن انفصلوا. بدأت المصارعة مع فرقة نايترو جيرلز في دبليو سي دبليو، وظهرت لأول مرة في الدبليو دبليو اف سنة 1991، ولعبت في رو وسماك داون لحد ما سابت المهنة وسابت المصارعة في عام 2006. بتبلغ ثروة ستيسي كيبلر حوالي 25 مليون دولار. نروح بعد كده لرقم 7، وهو النجم الكبير هولك هوجن. هالك هوجن طبعا واحد من أشهر المصارعين وأشهر الأسماء في مجال المصارعة. وخد شهرته أو ذروة شهرته كانت في الثمانينات والتسعينات. اسمه الحقيقي هو تيري جين بوليا. بعد مسيرته الناجحة والكبيرة في المصارعة ظهر هالك هوجن في كتير من الأفلام. على سبيل المثال ظهر في فيلم روكي 3 مع سيلفستر ستالون، وظهر في فيلم نو هولدز بارد، وفيلم سابربن كوماندو. جمع هالك هوجن أغلب ثروته من المصارعة وعن طريق تسويقه الذكي لنفسه، كتسويق زي تسويق البيزنس مان. فكان اسم هوجن طبعا معروف ولسه بيبيع لحد دلوقتي في الدبليو دبليو اي تيشيرتات خاصة بيه، وبيبيع حاجات كتير خاصة بهالك هوجن. فعرف يسوق لنفسه بجد. تبلغ صافي ثروة هالك هوجن حوالي 25 مليون دولار. نروح بعد كده لرقم 6. رقم 6 هو ستون كولد ستيف أوستن. طبعا واحد من أفضل المصارعين في التاريخ، وأنا بالنسبة لي حطه في قائمة أفضل المصارعين في التاريخ. لو ما شفتوش الفيديو ده ارجعوا شوفوه. ستون كولد ستيف أوستن هو الوحيد اللي فاز ب3 مباريات رويال رامبل في التاريخ، وفاز ببطولة العالم للوزن الثقيل 6 مرات. ستون كولد ستيف أوستن واحد من أغنى المصارعين في العالم. ومش بس في ناجح في مجال المصارعة، لا ده عمل كمان أفلام وشارك في أفلام، من ضمنها فيلم ذا لونجست يارد، وفيلم ذا كونديماند، وفيلم ذا اكسبنديبلز. ستون كولد ستيف أوستن عنده ثروة كبيرة، ومشهور ان هو كان بيمتلك بعض من اغنى المنازل في العالم. وباع قبل كده قصر ب 3.4 مليون دولار. وتبلغ صافي ثروة ستون كولد ستيف أوستن حوالي 30 مليون دولار.
نخش بعد كده على التوب 5، ورقم 5 معانا هو جون سينا. جون سينا واحد من أغنى المصارعين في العالم، مش بس من المصارعة، كمان عمل أفلام واتشهر جامد جدا في العالم. أكيد يعني معظم العالم عارف مين هو جون سينا. جون سينا بدأ في أكاديمية يو بي دبليو، وبعد كده انضم لي دبليو دبليو اف سنة 2000، وكسب بطولة العالم للوزن الثقيل سنة 2004. جون سينا ظهر مع أغنى الممثلين في العالم على الشاشة، من ضمنهم طبعا فان ديزل في فاست اند فيريوس الجزء التاسع، وفيلم ريدي تو رامبل، وفيلم زمارين. تبلغ صافي ثروة جون سينا حوالي 80 مليون دولار. نخش بعد كده على المركز الرابع وهو تريبل اتش. تريبل اتش هو مصارع امريكي لعب في دبليو دبليو اي، وقاد او مسك الان اكس تي الفتره اللي فاتت. اسمه الحقيقي هو بول مايكل ليفيسك. بالاضافه لادائه في الحلبه، اشتغل تريبل اتش كرئيس تنفيذي للعمليات ونائب الرئيس التنفيذي للمواهب والاحداث المباشره والعروض في دبليو دبليو اي. ظهر برضه وشارك في افلام، من ضمنها فيلم انكلودينج بليدز ترينيتي ويز ويلسي سنايبس، وفيلم انسايد اوت، وفيلم ذا شابرون سنة 2011 أو الوصية. تبلغ ثروة تريبل اتش حوالي 150 مليون دولار. ونروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي ستيفاني ماكمان. ستيفاني ماكمان طبعا زوجة تريبل اتش وبنت فينس ماكمان. ظهرت قبل كده في أواخر التسعينات في المصارعة ولعبة ماتشات، وكانت برضو بتتميز إن هي مديرة أعمال لمصارعين. هي يعتبر حاليا أغنى واحدة في مجال المصارعة عموما. ستيفاني ماكمان طبعا عشان بنت فينس ماكمان كان هو رئيس الشركة بتاع دبليو دبليو إي، وهي لها كذا حصة وسهم في دبليو دبليو إي. فمعاها فلوس طبعا اكيد من المجال بتاع المصارعه، خبره سنين، سواء سواء من جوزها او من والدها. تبلغ ثروه ستيفاني ماكمان حوالي 150 مليون دولار. ونروح بعد كده لرقم 2 وهو زاروك، او اسمه الحقيقي دوين جونسون. زاروك طبعا واحد من أفضل المصارعين في التاريخ، وبطل لهوليود دلوقتي، ممثل طبعا في أفلام كتير، وصاحب شركة ترمانا تيكيلا، أو شركة التيكيلا بتاعته، مشروبات كحولية يعني. فبيكسب كتير طبعا من المجالات دي كلها. بدأ زاروك المصارعة في أواخر التسعينات، وكان هيل ساعتها، كان شخص شرير يعني. وصنع اسمه طبعا في الدبليو دبليو اي في الفترة من 1996 ل 2004. كان اسمه بارز جدا في المصارعة ساعتها، وبنى اسمه في الفترة دي. وحياته المهنية كممثل قابل فيها كتير من المخرجين أو أغنى المخرجين في العالم واشتغل معاهم، على سبيل المثال سان أندرياس وسكاي سكريبر وجيسون استاثام، في طبعا سلسلة الأفلام الشهيرة فاست أند فيريوس. بتبلغ صافي ثروة زاروك حوالي 800 مليون دولار. وطبعا يعني دي معظمهم من المصارعة والأفلام في هوليوود. نروح بعد كده لرقم 1 وأغنى مصارع في العالم وهو فينس ماكمان. فينس ماكمان اشتغل كمصارع، لعب ماتشات كتير من المصارعة، معلق مصارعة، مروج مصارعة، وكان طبعا الرئيس التنفيذي السابق ل WWE. هو اللي استلم الشركة بتاع المصارعة من والده، اللي أسسها والده، ويكمل في طريق والده، وأسس الشركة بشكل أكبر، وبدأ إن هو يروج لها لحد ما اتشهرت في العالم كله. كانت طبعا كانت قبل كده اسمها دبليو دبليو اف، ودلوقتي بقى اسمها دبليو دبليو اي. حصل على الكثير من الأموال من البيزنس ده أو من الصناعة دي. طبعا فينس ماكمان مصاحب دونالد ترامب الرئيس السابق للولايات المتحدة، وصديقه المقرب، وظهر قبل كده دونالد ترامب في العروض في دبليو دبليو اي. فينس ماكمان بيملك قصر بيبلغ بحوالي 40 مليون دولار في جرينتش، وعنده عقارات فاخرة كتير جدا، لأن ثروته كبيرة. كتير من اللي في القايمة الموجودين معانا دلوقتي بيرجع الفضل إن أسمائهم بقت مشهورة في العالم لفينس ماكمان، هو اللي صنع أسمائهم.
وهو اللي شهرهم للعالم بالطريقة اللي احنا عارفينهم بيها دلوقتي. فينس ماكمان طبعا ليه حاجات كويسة لازم نقولها، وطبعا ليه حاجات سيئة في المصارعة، لكن كإجمالي أكيد شخص أثر في المصارعة بشكل كبير، وتبلغ صافي ثروته حوالي مليار و800 مليون دولار، وهو أغنى شخص في مجال المصارعة حاليا، أو بمعنى أصح أغنى مصارع في العالم، لأن هو لعب قبل كده مصارعة. ف يعني اللي مش معتبره مصارع، وطالما المصارع تعريف المصارع إيه؟ إن لعب ماتشات مصارعة في الحلبة للموسيقى الداخلة بتاعته، فخلاص طالما لعب ماتشات مصارعة وليه الموسيقى بتاعته فيبقى كده مصارع. طبعا هو دلوقتي مش مسؤول عن الدبليو دبليو اي خلاص، بقت الدبليو دبليو اي دلوقتي ملك للشركه الجديده تي كي او، المسؤول عنها طبعا شركه انديفر، فبقت تي كي او دلوقتي شركه عباره عن دبليو دبليو اي ويو اف سي. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده، دول كانوا اغنى 10 مصارعين في العالم. قولوا لي رايكم في القائمه دي، وما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين، واعملوا لايك للفيديو. وبس، كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.